ايه خير هاد؟ لك انت فين عايشة؟ فين عايشة؟ عايشة بحلب انا. والنعم والله، ومالك شايف الغلا اللي صاير؟ بتعرفي دول الاغراض اللازمات لازمات بدهم شي مليونين ورقة؟ ايش تريد يعني؟ نعيد بلا حلو، بلا ضيافة، بلا طبخة، بلا منطقة شنتاي واشياء اخرى؟ والله بدك تعيدي وتجخي وترخي، طالعي مصراتك المدكنة عليهم واصرفي على كيفك، انا ما معي. بالله؟ إذا بدي أصرف عليك من كيسي ليش لا اسميك علي عريسي خيو؟ وبلاني طاول، عاملين لي صرف من الخدمة، بترتاحي وبتريحي. ايه بلاك و60 بلاك كمان. لسه كل ما بقول لك لازمنا فلان غرض تكسر ايدك تشحد عليها بتعمل لي 100 موشح، لا بتهنيني بعيد لا بتهنيني بسعيد، واذا جبت شيء بتطالع من عيوني عامس. هذا الموجود، عجبك عجبك، ما عجبك الباب فوت 60 جمل. لا والله ما حزرت، البيت بيت بنتي، انت تفضل لم لبشك وروح حوش لك على قرنة قاويك، حاجتك كاربني بعمري وحياتي. ليش الاقي لي قرنة يوم؟ بيتنا موجود الحمد لله. ايه روح بروك ببيتنا وحدك براسك، روح الله معك، بترتاح وبتريح. ايه بروح، حاجتي سمات بدن وسق ونق وخد وجيب، لك كلمة الحلوة ما بعد اسمعها منك، ما في غير بدنا ولازمنا. يي عليم بالله، اللهم صل على النبي، انت اللي عم تكتب لي قصايد واشعار، ما في غير جقورة ونتورة وشلف حكي بسم البدن. وانت مالك مقصرة، بتردي لي الطقطقين. ان شاء الله بدك ياني خرصة طرشة بهالبيت.